السلام عليكم. من بعد الفيديو ديال لي فونكسيون دو باز ديال لاتولي باغ ديزاين، واحد لا سيري ديال لي زيكزارسيس اللي شفناهم انصومبل. اليوم ان شاء الله غنشوفو لا سويت ديال لي فونكسيون ديال باغ ديزاين. هما دي فونكسيون ان بو افونسي، ومن بعد غنديرو دي زيكزارسيس فيهم. غنبداو على بركة الله. نحلو لاتولي ديالنا، لاتولي باغ ديزاين. الوغ كنا شفنا ليكستريزيون، بوش، ريفوليسيون، غوج، ترو، شفنا كونجي داغيت، شونفران. هادشي اللي شفنا لا سيميتري، وشفنا لا ريبيتيسيون سيركولير ريكتانغولير. اللي ما شافش لا فيديو هي اللين ديالو لي فونكسيون دو باز دو لاتولي باغ ديزاين، غتصيبو اللين في ديسكريبتيف. الوغ نشوفو في هاد لا فيديو لا فونكسيون نيرفور، غنشوفو لا فونكسيون رينور، لا فونكسيون كومبينيزون. هادي قليل اللي كيعرف هاد لا فونكسيون هادي كومبينيزون. لا فونكسيون ريديسور اللي بها كنديرو نيرفور. بالنسبه لي فونكسيون ملتي سيكسيون سوليد و اونليفي ملتي سيكسيون سوليد غنخليها واحد الفيديو خاص غير بهاد لي دو فونكسيون، حيت هما اللي نقدر نقول بان هاد ملتي سيكسيون هي لا فونكسيون لا بلو كومبليكي في هاد لاتولي هذا باغ ديزاين. دونك ما نشوفوهاش في هاد لا فيديو. غنشوفو ديبوي، غنشوفو كوك، وكاين دوطخ فونكسيون غارمون اوتيليزي. شوف سيغ épaisseur، طاغوداج، فيلتراج، روتري د فاس. نبداو مع لا فونكسيون الاولى نيرفور. هاد لا فونكسيون باش تخدم لينا غنحتاجو لدو زيسكيس اولا دو بروفيل. البروفيل الاول غنرسم فيه ولا ليسكيس الاول غنرسم فيه بروفيل. نختار هاد البلان هذا اسكيس، اوكي. هنا ناخد باغ اكزومبل ارسم سيلندر اولا سيركل، نعطيها ديمونسيون ديالها مثلا 60 في الديامتر. نخرج من هاد لاتولي، نعاود نكري اسكيس اخر، مي هاد المرة مخصوش يكون في لو ميم بلان اولا في ان بلان باراليل. خص ضروري يكون في ان اوتر بلان بيربونديكولار على البلان الاول، اولا او مينيموم يكون انكليني بارابور ليه. مي باش يكونوا لي دو بلان باراليل لا فونكسيون ما غاديش تخدم. ناخد البلان بيربونديكولار اللي هو عندي هنايا اكس زد، ناخدو حتى هاد البلان اكس ايكغيك ماشي مشكل، اولا اي بلان انكليني. ناخد انا هاد البلان هذا ورسم هنا، نرسم هنا واحد التراجي اللي بغيت هذيك السيركل ديال قبيله تمشي معاه، اللي بحال هكا. انا ما نكوطيش هادشي، اوبجيكتيف غير نشوفوا هاد لا فونكسيون كيفاش غتخدم. غنكليكي على نيرفور، اوكي، باش ياكتيفي لو كور ماشي مشكل. كليكي على البروفيل، او هنايا طالبين لينا بروفيل وكورب جيد. بروفيل هو هذا، هو لا سيكسيون، والكورب جيد هو التراجي اللي غتمشي مع هذيك لا سيكسيون. لا فورم
اللي تعطينا هي هذه. دونك هنا لا سيكسيون ديالنا هي البروفيل الاول اللي رسمنا هو ليسكيس رسمنا فيه واحد السيركل، والطريق اللي مشات معاها اولا التراجي اللي مشات معاها هو ليسكيس الثاني، واللي في لا فونكسيون مسمينو غيد كورب غيد. دونك هنا على حساب هاد الكورب غيد هادي كيما درتي ليها غادي يمشي مع البروفيل. باغ اكزومبل الا درنا لهاد لاكورب بحال هكدا، هنا البروفيل هو مشى مع الجيد اللي رسمت الثاني. دونك تيمشي سويفون داك الجيد اللي رسمت. هادي لا فونكسيون نيرفور. شوفوا الفونكسيون اللي من وراها لا فونكسيون رينور. الوغ نيرفور رينور سي توجور لو ميم برانسيب، نفس المبدأ. ترسمو البروفيل وترسمو الجيد. بالنسبة الأولى نيرفور كتزيد لينا لا ماتيير، وبالنسبة الثانية كتحيد لينا لا ماتيير، بحال لي فونكسيون اكستروديون أو بوش و لي فونكسيون ريفوليسيون أو غوش. دونك هنا عندنا نيرفور و رينور. الوغ رينور تا هي غادي تحيد لينا لا ماتيير سويفون واحد البروفيل، خاص تكون ديجا لا ماتيير. الوغ لا ماتيير اللي عندنا بور لانستون هي هادي. غادي نجي لهنا غنرسم واحد البروفيل فهاد لا سيرفاس. نرسم باغ اكزومبل واحد البروفيل بحال هكدا. هنا مادام اونليفمون دو ماتيير ماشي ضروري يكون بروفيل فيرمي. دونك داكشي اللي رسمته هو هنا خصني جيد. الوغ ديجا عندي واحد الجيد ها هو، عندي لي افيشي. غنكليكي على لا فونكسيون رينور، كليكي على البروفيل اللي هو هذا، كليكي على الجيد اللي هو هذا، وهنا نقول ندير ابيرسي نشوف شنو يعطينا. هو تيبان لكم هنا ان حيد لا ماتيير سويفون هذاك الجيد. هاهو الى لونا غير هذيك لا فونكسيون تبان لينا لا ديفيرونس. دونك هنا هذيك لابارتي اللي تلونات بالزرق هي لا فونكسيون رينور اللي درنا دابا. لا فونكسيون نيرفور دارت لينا لا ماتيير، ولا فونكسيون رينور حيدت لينا لا ماتيير سويفون هذاك الكيد، وحيدتها بالشكل اللي رسمناه في البروفيل. رسمت واحد البارتيه دايره بحال هكدا هي اللي حيد، بقى غادي مع البروفيل تا الاخر دونك هادي لا فونكسيون رينور. غنحيد هادشي ونشوفو دوط فونكسيون. نشوفو لا فونكسيون كومبينيزون. هاد كومبينيزون حتى هي كنحتاجو دو زيسكيس، لكن هاد المرة ماشي بروفيل و غيد مي دو زيسكيس تيحاول تيربط بيناتهم بجوج. الوغ ناخد وضروري عاوتاني يكونو دو بلون نقدر نقولو بيربونديكولار اولا على الاقل انكليني. نرسم في هاد البلون هذا واحد ليسكيس، ناخد باغ اكزومبل بحال هكدا، نخدم كاع بهادي كورب غندير ليه بحال هكدا.
مي ضروري خص يكون ليسكيس فيرمي. فهاد الكا هذا ديال فهاد الكا ديال كومبينيزون. غنمشي لبلان خور، ناخد باغ اكزومبل هاد البلان اسكيس بوزيسيوني انفيرسيون في في ورسم هنا عاوتاني بروفيل خور. في هاد الكا غنتعمد نفوتو على الاسكيس الاخر باش يبان لينا شنو كيجرى. فوتو حتى من هنا في هاد لو سونس، نديريه هكدا. ندير عاوتاني واحد غير بغيت ندير ليها بحال هكدا وصافي، ماشي بالضرورة تكون كتسالي بالكورب. الوغ هنا نحاول نخدم بهاد لا فونكسيون كومبينيزون. غادي دير لينا واحد الكومبينيزون ما بين هاد البروفيل اللي لتحت وهاد البروفيل اللي هنا. كومبينيزون، كليكي على هذا، كليكي على هذا. شوفوا هنا لا فورم اللي غادي تعطينا. دونك هنا في هاد الى جينا نشوفو من هنا عطانا لا ميم فورم اللي رسمنا في ليسكيس الثاني. الى جينا نشوفو من هنا عطانا لا ميم فورم اللي رسمنا في ليسكيس الاول. تتبقى هاد لا ديفيرونس ما بين ليسكيس الاول والثاني هادي اهملها، لي نيغليجي. علاش؟ حيت ما كاينش دي بوين كومان ما بين ليسكيس الاول والثاني. هاد لا بارتي من هاد البلان هذا لهاد الجهه كاين غير هاد ليسكيس الاول، ومن هاد البلان هذا لهاد الجهه على اليمين كاين غير هاد ليسكيس الثاني. دونك ما كاينينش لي دو زيسكيس. لا سول بارتي اللي فيها ليسكيس الاول والثاني هو من هاد البلان حتى لهاد البلان هذا. هنا فين قد يدير لا كومبينيزون. باغ كونطخ هنا كاين غير اسكيس واحد ما يمكنش يدير كومبينيزون، وهنا كاين غير اسكيس الثاني هنا عاوتاني ما قدش يدير لا كومبينيزون. اوكي، بالينا لا فورم اللي عطانا هي هادي. نخلي هاد لا فونكسيون. نشوفو واحد لا فونكسيون راه كاينه معاها كتستعمل بزاف، هي لا فونكسيون غيديسور، وبها كنرسمو النيرفير. نحاول نرسم واحد ليكير اللي كاين هاد البلون هذا اسكيس. اوكي، راه ندير بحال هكدا. لا من هنا اسكيس. اوكي، sur épaisseur سنان 10. هنايا هادشي اللي كنا ترسمو كبير بزاف، ماشي مشكل، نزيد نكبرو شويه بس نعطيه حتى 50 باغ اكزومبل باش يبان شويه كبيره. هاي، و في الطول ندير 150 وندير اكستروزيون سيميتريك ندير 500 داكشي جا صغير. اوكي، دونك هادي اكستروزيون. بغيت مثلا باش هاد لي دو طول هادو سيرتو الا كان ما يتهرسوش من هنا، سيرتو الا كانت عندنا واحد لاشارج كبيره من هاد لو سونس اولا من هاد لو سونس غتكون لا بوسيبيليتي باش انه يتهرس من هنا. دونك هنا خصنا واحد الدعامه، واحد سيبور لهاد الجهه تيتسمى نيرفير. باش نرسمو هاد النيرفير نكليكي على هاد البلون ميليو. دونك البلون اللي غتكون فيه نيرفير نكليكي على اسكيس، رسم هنايا واحد ليسكيس. دونك هنا على حساب النيرفي ديالي كيفاش غتكون. الا كانت سامبل يعني غتكون غالبا هكدا، سينو راه يقدر تكون تا كورب
اي فورم خدات. غير هنايا لا كونديسيون هو لي زيكستريميتي ديال ليسكيس ديالي خصهم يكونوا تيمشيو جهة لا ماتيير، طون فيغ لا ماتيير، ماشي يكونوا غاديين في الفراغ، بلاصه اللي ما فيهاش لا ماتيير، لو فيد. دونك هنايا في هاد لوكا هذا ما غاديش يعطيني حتى سوليسيون. باغ كونطخ الا درت هنا غيمشي عند لا ماتيير وغادي يحبس. دونك بوسيبل ندير بحال هكذا، هنا عاوتاني بوسيبل ندير بحال هكذا. باغ كونطخ ندير هنا يعني نفوت اولا غير حتى هنا واخا تيف بالينا هاد البوان ما يفايتاش هاد الخط. باغ كونطخ هاد لا دغوات الا طولناها ما غاديش تحبسها، هاد لا ماتيير اللي كاينه غادي تمشي للفراغ. الوغ دونك ندير بحال هكذا، ندير بحال هكذا. هاد الكادر غادي يعطينا. نخرج من هنا نورمالمون ليسكيس ديالنا خصنا من نخرجو تيولي بالخضر، غير باش نبين لكم لا فونكسيون باش كتصلح. الوغ كليكي على غاديسور، وهنا راه تيديتيكتي هاديك ليسكيس اللي رسمت. تقول لي الغاديسور ديالك اولا النيرفور ليبيسور ديالنا شحال تكون فيها. البياسه عندي كبيره شويه دونك نقدر ندير حتى 50، غير 50 في الطوطال يعني ماشي 50 لهاد الجهه و50 في الجهه الاخرى. هو رسم لي هنايا واحد السيبور دارو الوسط فيه في العرض 50، يعني البلون اللي رسمت فيه انا جا الوسط 25 هاد الجهه 25 هاد الجهه. بغيت 50 غير في واحد لو سونس غنديزاكتيفي هاد فيبر نوتر باش يمشي غير في سونس واحد. بغيت ندير غير لو سونس انفيرس، نقلب هاد لا فليش او نكليكي على انفيرسي لا ديريكسيون باش يمشي في لو سونس اخر. انا نخليها فيبر نوتر. دونك هنا لا فونكسيون ريديسور كيما قلت لكم خص ليسكيس يكون غادي جهة لا ماتيير، ميمكنش تخرج لينا الا كان غادي ليسكيس على برا ديال لا ماتيير. بحال هنا انا نخرج يعطيني ايرور. اوبيراتور توبولوجيك لا بياس بروفيل اي نون فاليد. كنرجع ليسكيس اون فوا ندخل هذا لداخل غيعطي هنا غيعطي. نقدر نبدلو يعني ماشي بالضروري يكون ضغوط، يقدر يكون كورب بحال هكذا مقبول، ولكن الا درت ليه بحال هكذا ما مقبول. دونك هنايا مقبول. خرج من هنا نعاود ليسكيس اوكي. فوالا هنايا هاد الفليش هادي قلبها في هاد لو سونس حيت كان هاد الغايون عنده داير لهاد الجهه، دونك مشى دار الفليش جهة السونتر. الوغ غنقلب الفليش لداخل باش يعطيني ابيرسيو. هو عطاني الغيديسور اولا النيرفور ديالي. دونك هادو بالنسبه لهاد لي 4 فونكسيون اللي كاينين هنا: نيرفور، رينور، غيديسور، كومبينيزون. نشوفو لي زوطر فونكسيون لي كاينين اللي بقاو لينا. كاينه هاد لا فونكسيون ديبوي، كاينه لا فونكسيون كوك. الوغ بالنسبه لا فونكسيون ديبوي باغ اكزومبل هاد النيرفور هادي ما بغيتهاش تكون طالعه نيشان ولا المهم بالنسبه للديبوي راه كنستعملوها بزاف لي مول اون جينيرال كاع لي تيب ديالهم. الوغ غنخرج من هنا ونعاود نرسم شي حاجه اخرى باش توضح لا فونكسيون مزيان. غادي ندير واحد ريكتونغل سونطري، ندير لي ليكستريزيون ديالو الفوق فوالا بغا ندير 1000 بانت شويه كبيره. فوالا دونك هنا مثلا هاد البياسه بغيتها تصاوب مول، باش تحيد لينا من المول باش دي موله خاص هاد الجناب هادو ما يكونوش طالعين نيشان، خاصهم يكونوا مايلين شويه بحال القالب ديال الحلوى. المول ديال الحلوى حتى هو تيكون مايل شويه.
دونك هاد الجناب هادو غنقول ليه يردهم ليا مايلين بواحد الزاوية بواحد لونغل. غنكليكي على ديبوي. هنا تيقولي فين هما لي فاس اديبوي اللي خصهم اللي غيوليو مايلين ما يبقاوش طالعين ليش. نقول ليه هادي وهادي وهادي وهادي. لا داكس ليليمون نوتر يعني هادوك لي زوط فاس اللي مازال ما سيليكسيونيتهمش ضروري وحده منهم غادي يتبدلوا العبارات ديالها وحده ما غاديش يتبدلوا. هنا تيقول لك فين هي هذيك لا فاس اللي ما يتبدلوش ليها لي ديمونسيون ديالها. ناخذ باغ اكزومبل انا لا فاس الفوقانيه يعني باردون هنا خصني نكليكي هنا لا فاس نوتر هي هادي. وهو اوتوماتيكمون راه ديتيكتا بان لا دايريكسيون ديكستراكسيون الجهه اللي غادي يكون فيها المول هي هادي. هنا غير ما نقولوش ماشي لو سونس غير لا دايريكسيون يعني الطريق اللي غيمشي فيها سواء غيمشي الفوق او لتحت. هنا المولا البياسه غادي مولا الفوق او لا دي مولا لتحت. الا حددنا لو سونس الفوق دونك دي مولا لا يكون الفوق. دونك هنايا غتكون خارجه بحال هكذا البارتيه اللي لتحت غادي تكبر. الا بدلت هاد الفلاش هادي درتها لتحت هاد البارتيه اللي لتحت غادي تصغر. دونك في هاد لو سونس غندير هنايا باغ اكزومبل لونغل ديال ديبوي 5 غندير هكذا تبان لينا بانايا كبرت. دونك في هاد الكا هذا يعني المول باش تحيد البياسه من المول غادي يطلع الفوق. هذيك هي داكشي علاش الفلاش كان طالع الفوق لو سونس دو ديمولاج. سينون الا درنا لتحت غتولي لينا بحال هكا يعني في هاد لو كا لافاصل التحتانيه غادي تصغر في لو كا الاخر لافاصل التحتانيه غادي تكبر ولا فاصل اللي الفوق كتبقى بلي ديمونسيون ديالها بيان سور. هي راه الا عبرنا العبار اللي لتحت راه ماشي هو العبار اللي غيكون الفوق. حسبنا المسافه من هنا حتى لهنا ماشي هي المسافه اللي كاينه من هنا حتى لهنا. كاين واحد الفرق كبير. دونك هذا بالنسبه للديبوي. كاينه لا فورم ولا لا فونكسيون كوك. فونكسيون كوك كتحيد لينا واحد الفاس وكتحفر لينا لا بياس وكتكاردي لينا نفس ليبيسور في لي زوطر فاس اللي ما تحيدوش. كليكي عليها باغ اكزومبل نقول ليه دير ليا الكوك لهاد لا بياس من هنا يعني هاد لا سيرفاس غادي تحيد ولي زوطر فاس غادي يبقاو وغتبقى عندنا واحد ليبيسور كونستونت في لا بياس كلها. ليبيسور اللي غتبقى هي اللي غندخلو هنا مثلا ندخل ليه 5 ولا ندخل ليه حتى 20 حيت البياسه عندي كبيره ندير 50. اوكي دونك نسبة لينا بان لا بياس تحفرات من الوسط من الداخل وبقى لينا في الجناب كاملين في ليبيسور ديال لا بياس 50. الا حسبنا من هاد لا سيرفاس حتى لهاد لا سيرفاس ليبيسور هي 50. هاهي دونك فين ما حسبنا ليبيسور غادي نصاوبو فيها 50. باغ اكزومبل من هاد لا سيرفاس حتى لا سيرفاس اللي في الجهه الاخرى ديما كنصاوبو 50 في ليبيسور. دونك هادي هي لا فونكسيون كوك. لا فونكسيون اللي تحت منها سور ايبيسور. سور ايبيسور دابا انا درت كوك عندي نفس ليبيسور في البياسه كلها. بغيت في واحد لا سيرفاس ما تبقاش ليا هذيك ليبيسور كونستون غتكون واحد ليبيسور اخرى. مثلا في هاد لا سيرفاس بغيتها ما تكونش 50 بغيتها تكون باغ اكزومبل 100. دونك ديجا كاينه 50 غنكليكي على سور ايبيسور غنكليكي على هاد الفاس ونقول ليه زيدها ليا زيد ليا ديك ليبيسور ديال هذيك لا سيرفاس ب50. اوكي دونك هنايا هاد لا سيرفاس اولا ليبيسور اللي هنا راه تزادت. ملي غنجي نحسب كانت 50 دابا غنجي نحسب غنصيبوها 100.
هي ولات هنايا 100. هادي سيغ ايبيسور. تتبقى كاينه هاد غوتري، مي غوتري خصنا نوتر اكزومبل. جو سي با، ناخد باغ اكزومبل ندير غير واحد كليكي هنا اسكيس، غنحيد واحد شويه من لا ماتيير من هنا. كيف هاد ليسونس. دونك هنا هاد البارتي هادي حيدتها من لابيس بلوبيراسيون بوش. بغيت نحيد هاد لي دو سيرفاس، هاد لا سيرفاس و هاد لا سيرفاس. غنمشي نقول ليه غوتري د فاس. الوغ غوتري د فاس، ندير الغوتري ديال هاد الفاس و هادي غالبا ما غاديش يقبلها، خصني نحيد حتى هادو تاهم. ندير اوكي. فوالا ميقبلهمش حيت هادي و هادي ما كاينينش بوحدهم، كاينه حتى هادي معاهم في نفس البلاصه. كليكي عليهم بربعه، هادي و هادي و هادي و هادي. هنا اوتوماتيكمون غيحيد ليا هاد لي 4 فاس، غادي يطول ليا هادي وغادي يطول هاد الفاس حتى يتلاقاو الوسط، يعني غترجع البياسه كما كانت في الاول قبل ما ندير البوش. هيا دار الغوتري د فاس وكانت لا سوليسيون هي هادي. جو سي با الا جيت هنا ندير غوتري د فاس لهادي، هو البياسه غادي طوال حيت هنا كاين الكوك، كاين باردون كاين ديبوي. دونك هنا غيطول هاد البارتيه تيتلاقاو في واحد البوان. غنديرها نشوف الا ما تبلوكاش اللوجيسيال. نكليكي على غوتري نقول ليه غوتري دير هاد الفاس وندير اوكي. وي la pièce après décalage ne peut être construite avec le choix de face à ignorer. normalement قالك ما يمكنش ليا انيوري هاد لا سيرفاس هادي. جو سي با الا زدت في الديبوي، غنمشي للديبوي غنزيد في الديبوي ندير فيه 30 باغ اكزومبل، تولي صغيرة هاديك لا سيرفاس. هاي البوش ما صابش كيفاش يدير ليه، ندير ليه سوبريمي. اوكي ماشي مشكل. فوالا ها البياسة دايرة بحال هكدا. غادي نقول ليه حيد لي هاد لا سيرفاس، شوف واش يقبلها. فوالا دونك هنا هاديك لا سيرفاس حيدها، شد هاد لا سيرفاس طولها وهادي طولها وهادي طولهم حتى تلاقاو في واحد لادغوات الفوق، ولا سيرفاس اللي كليكيت عليها تحيدات تسوبريمات ما بقاتش، يعني بقاو غير لي سيرفاس اللي كانوا دايرين بها. هذا هو غوتري دو فاس، تقول ليه هاد الفاس حيدها ما تبقاش كاع. دونك هادشي اللي كاين. بقات لينا واحد لا فونكسيون وحده حتى هي كتستعمل بزاف، طاروداج فيلطاج. ضروري خصني نرسم شي بياس اخرى، نرسم واحد لا بياس سيلندريك، بياس دو ريفوليسيون اللي فيها غنديرو فيلطاج ديالنا. دونك ندير ريفوليسيون، نرسم واحد البروفيل ندير بحال هكدا كدا. خرج من هنا اكس ريفوليسيون. دونك هذا هو البروفيل وهذا هو لاكس دو روتاسيون. اوكي بياسة هي بحال هكدا. دونك هنا نلون هاد لا سيرفاس باش تعرفوا على الجداوي بالضبط.
نلونها بالزرق باغ اكزومبل، ونلون هاد لا سيرفاس بلون اخر باش يسهل عليا الشرح. الوغ فوالا، دونك غنكليكي على طاروداج فيلطاج. في لو كا ديالنا هنا غيكون بيان سور فيلطاج ماشي طاروداج. الوغ هيا كوشيت فيلطاج ديجا هو اللي تيكون كوشي باغ ديفو. هنا طالبي ليا لا فاس لاتيرال، طالبي ليا لا فاس ليميت. لا فاس لاتيرال هي اللي تيكون فيها لي ليس، هي اللي تيكونوا فيها لي فيلي سنينات ديال فيلطاج. الوغ لا فاس لاتيرال هي لا فاس اللي بالزرق، كليكي عليها. لا فاس ليميت نورمالمون ما كتبين ليميت، هي لا فاس دو ديبي، هي اللي تيبدا منها فيلطاج، هي هاد لا فاس هادي. وهنا لو سونس راهو محدد لو سونس في هاد الاتجاه. بغيت نقلب لو سونس ندير انفيرسي لا ديريكسيون. تيب دو فون، تيب دو فون هنا تيطلب لينا لو تيب، واش لونغور واش بروفوندور دو سيبور واش جيسكو بلون. دونك هنايا تندويو على لا بروفوندور ديال الطاروداج، يعني الطاروداج واش غيمشي بواحد لا لونغور اللي غادي نحدد ليه انا وغادي يحبس. هاي الا درت هنايا لونغور هي كاينه بروفوندور دو طاروداج. الا قلت ليه سيبور بروفوندور دو سيبور اوتوماتيكمون هاد بروفوندور تاع طاروداج تتولي فيجي، ميمكنش نبدلها، وتيمشي هو مع السيبور كله، يعني تيمشي مع هاد لافاس لاتيرال كلها. سينون كاينه جيسكو بلون، وفي هاد لو كا كنحددو واحد البلون باغ اكزومبل هذا غيمشي حتى لهاد البلون هذا ويحبس. دونك هادي هي هي تيب يعني غير البروفوندور ديال الطاروداج كيفاش غادي نحددوها، واش لونغور واش جيسكو بلون واش سيبور كله، يعني لا فاس لاتيرال كلها. نقدر الا درنا ليه لونغور نحدد ليه باغ اكزومبل حنايا 100 ابيرسو، غادي يمشي حتى ل100 وغادي يحبس. مي في ليكزامبل ديالنا هنا عندنا هنايا واحد لاكورج، دونك غادي يمشي يعني بلا لونغور ديال السيبور كلها. غندير بروفوندور دو سيبور. بقى لنا الديامتر نومينال. نورمالمون هادشي خصو يكون ديجا كالكولي، انا ما عرفتش شحال درت هنايا في الديامتر. الديامتر نومينال هو الديامتر ديال الفيس. بالنسبه للطاروداج خصنا الديامتر نومينال يبقى هو ديال الفيس. الديامتر ديال البيرساج او لا كما تيسميو لا فونترو هو اللي خصو يتكالكولا. عنده لا فورمي سامبليفي ديالو هي الديامتر نومينال موان لو با، هادي غير فورمي سامبليفي. مي بالنسبه لينا دابا في الطاج ما عندناش مشكل، تنحطو نيشان ديامتر نومينال. هو هنايا حطنا هاد 102.53 حيت هي اللي صاب في الديامتر. نورمالمون كان يعني ملي دخلت ليسكيس كان يحدد هاد الديامتر شحال. كندير بحال هكدا، نرجع ليسكيس نبدل هاد الديامتر، ندير فيه باغ اكزومبل ندير فيه 50. دابا الى رجعت طاغوداج فيلطاج، كليكي على فاس لاتيرال لا فاس ليميت فيلطاج، هنايا بروفوندور دو سيبور. هنايا تيديتيكتي بان الديامتر نومينال هو 100 حيت هو الديامتر ديال لا فاس لاتيرال. ميمكنش تكون لا فاس لاتيرال فيها 100 وانت تقول ليه لا الديامتر نومينال غدير ليا غير 70، ميمكنش. الوغ تيبقى البا هو باغ ديفو تيدير في البا واحد. نورمالمون خصنا نشوفو واش با ستوندار ولا با فان ولا ولا با كبير كغو. هنايا راه با ميتريك فان، ميتريك كغو اولا با ستوندار. دونك هنايا نحدو البا اللي بغينا. انا تنشوف مادام عاطينا باش نحدو البا سا سيغ ريان يقول لنا واش فان ولا غرو ولا ستوندار. تيبقى عاوتاني هنا نحدو واش البا دغوات ولا غوش. نورمالمون في لي بلان في ليديسيون دو ديفينيسيون الا ما حددناش بانه با غوش اوتوماتيكمون راه دغوات.
نورمال هو الدغوات، و الباغوش قليل فين تيتستعمل سورتو في لي سيستيم دو سيكوريتي. اوكي، غندير انا هنايا باغ اكزومبل مادام عندي 100 دونك البارس يكون كبير شويه، معرفتش ما جابتش لا ليست ديال لي باس ستوندار، نديرو فيه 3 ابيرسو. اوكي، دونك هنايا ما تيبانش الفلطاج، مي كيبان ملي غنمشيو للدرافتين، وهنايا ها هو ديجا ديفيني هنا. هذا بالنسبه لا فونكسيون طاوداج فلطاج. سالا الفيديو ديال اليوم، نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان كل فونكسيون كيفاش كتستعمل. نتلاقاو في لي زيكزارسيس دابليكاسيون باش نابليكيو هاد لي فونكسيون هذا. السلام عليكم.